السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زين. اليوم جايب لكم تعليم عزف انت بغي واحد على البيانو. تلاحظون هذا البيانو، ندخل عليه. من قاعد تلاحظون وياي البيانو مؤلف من عدة مفاتيح. تضغط الى البيانو، شوف تختار يا آلة تعزف فيها. هاي بيانو، طب عليها. أعلمكم طريقة بسيطة على عزف انت بغي واحد. اسمع، أعزف لكم اياها سريع وبعدين أعلمكم. هاي انت بغي واحد بس، وما تنعزف بعد أكثر من هاي على البيانو. أعلمكم طريقة بطيئة. كما تلاحظوا هاي تضربها مرتين، بعدين وشكرا جزيلا لكم. كانت معكم قناة حيدر السباح. طبعا ما اقول غير شيء الا تعطونا لايك ورأيكم.